الله والله حلو هذا المنظر، وجه السالم دعبول يصير فد شيء. اقول لك حسوني، ايش قد لميت عيديات؟ يمكن اليوم بابا ياخذنا للملاعب. والله فكر ما عندي، كلهن اشتريت بالسالم دعبول، بلكت يطلع لي موبايل. صدق كذب حسوني، صارف فلوسك كلهن، غير قلنا لك نريد نروح للملاعب، غير تخلي لك ايش كم فلس جوا ايدك. والله فكر ما تحملت الطعم وقمت اشتري اربعة اربعة لان ما اتحمل الطعم. حسوني حسوني، شوف هذا السلاح اللي اشتريته الفتاك، حلو لو مو حلو؟ الله، شنو هذا السلاح؟ يخبر، هذا منين اشتريته؟ اتمنى اشتري هيك سلاح. حسوني اشتريته من هذا ابو الاسواق اللي يمنا، امشي امشي لا يخلصن. والله يا علاوي هذا السلاح كلش حلو وعجبني ومنيتي اشتري، بس بابا ما يقبل، شو اسوي؟ وان شاء الله تريد تشتري، بابا مو يقول هاي الالعاب خطرة على الاطفال. حسوني هاي مؤذية، يعني يجوز انت تعمي عين واحد وانت ما تدري، بابا منعك منها بعد لا تشتريها. فقومة، هي هاي العاب الولد، انت لا تتدخلين، كل ما اريد اشتري لي شيء تقولين هذا مو زين، انت ما عليك، هي هاي العاب الولد، يعني شو تريدين نلعب؟ العب توكي؟ والله يا حسون انا العيا نصحتك، وبعدين انت شلون تشتريها؟ انت مو تقول انا خلصت فلوس على الشبس؟ اهو فقومة، انت ما عليك، لا تتدخلين بي. علاوي امشي دلينا هذا اللي اشتريت منه السلاح، يلا مشينا. أقلت فطومة، ليش ما نروح نقول لبابا حسوني يريد يشتري بندقية؟ شيخ احنا ما نتدخل، خل بابا هو من يشوفه هو يعاقبه، لان انا خاف اقول له ويسوي له مشكله ويظل يتعارك ويانا، احنا ما لنا خلق هذا حسوني، هذا عيد خلينا نتونس. اقول لك علاوي، هي هاي البندقية ببيش؟ 5000. ها، وانا بقى عندي بس 1000، خلنا نروح ادبر فلوس واجي، انت ابقى جوا بالباب، يلا مشينا. علاوي روح انتظرني هناك يم الباب وانا هسه اجي الطيارة، ما اتاخر. حسون حسون طير البندقية مالتي. يلا هاك، وانا هسه اجيب فلوس واجي. روح انتظرني يم الباب. اي فرصتك حسوني، خلنا نروح اشتري سلاح لا يخلصن. شنو انا واحد؟ هم كلهم اشتروا سلاح، بس اني هسه الا اشتري سلاح، خلنا نجيب فلوس لا يخلصن السلاحات. هاي شنو حسوني؟ ايش تسوي بالغرفة؟ ها؟ كل شي ما اسوي، بس دير بالك تحكين، يلا انا رايح. أول منك حسوني، بس لا اسوي هاي الشغلة اللي ببالي، وهاي الشغلة عيب وحرام. هلا بال5000 الزين علاوي. اقول لك شويقه، هذا منين جاب الفلوس؟ هو مو يقول انا ما عندي فلوس؟ هذا حسوني شفته بغرفة بابا، بس لا باقي فلوس من محفظة بابا. بس لا صدق شويقه، وهو قال انا ما عندي فلوس، هاي السالفه ما ينسكت عليها. امشي نقول لبابا على حسوني. دبرتها ال5000 وتقطق. عشيدك حسوني، بس هاي منين جبت ال5000؟ يا معود علاوي دبرتها، امشي خلينا نشتري بندقية مثل مالتك، يلا مشينا. حسون حسون هذا المحل، يلا مش خلينا نروح. يلا امشي. عمو اريد بندقية مثل مال هاي. عد هاي اخر واحدة. اي عمو هاي بيش؟ 5. هاك عمو هاي ال5 وخذيتها. ايوه اخيرا اشتريتها، تحقق الحلم. اي حسون زلمه من زمان اشتريها، ظل تلعب ويا خواتك. يلا مشينا مشينا. حسون انا ذول الفرع متعارك يوم، شو تقول نروح نهجم عليهم؟ اقول لك علاوي، شا بس انا وياك ما نقدر. هسه راح اصيح جماعتي. علاوي عد عيناك، اذا عندك جماعه امشي خلينا نروح نصيحهم ونتعارك وياهم، يلا امشي. حسون ذول جماعتي منتظريني. يلا مشينا. السلام عليكم. وعليكم. هذا ابن عم انضم ويانا بالمجموعه. شباب احنا علاوي متعاركين وياه، واليوم نريدكم تصيرون سباق وناخذ بثاره ونتعارك ويا الفرع الثاني. شلون هالهمه؟ حديد. شلون هالهمه؟ حديد. يلا مشونا. When I wrap up in a skin up in a joke in a play. From sound fi dead, we kill that right away. When we come and dance, people know how we stay. Bust it up, yeah, no time. حسون حسون اذا اجى العصابة. يلا. مصطفى خلينا نشرد جماعتنا كلهم الصابون. هاي يا شباب، شفت علاوي؟ خلينا بتاعك. يلا امشونا شباب. شكرا شباب، ما قصرتوا. يلا احنا راح نروح للبيت. ها علاوي، شفت شلون خذت بثارك؟ مو قلت لك انا عند عيناك. امشي خلنا نرتاح، تعبت. عشيدك حسون، انت سبع وانا اليوم تعبتك وياي. عند عيناك علاوي، ما دام هاي موجودة بعد ما حد يعيبيك. يلا مشينا. هلا بابا، شلونك؟ بابا لو تدري حسون اليوم ايش سوى؟ شنو بابا سوى حسوني؟ قولوا لي ايش سوى؟ بابا، اول شي حسون اشترى بندقية بابا، وثاني شي حسوني كان بيده 5000 وهو ما عنده فلوس. بابا، والفلوس اللي عنده انا شفته دخل للغرفة وخذ من محفظتك 5. لا، هذا مو خوش خبر. زين، هو هسه حسوني وين؟ بابا، مو علاوي عنده بندقية وراح هو وحسون يشترون بندقية نفس مال علاوي ام الصجم. خلنا نروح اضمها، خاف بابا يجي ويكسرها على راسي. هلا هلا، مشتري بندقية؟ انت من لك فلوس؟ مو قلت صرفتهن على الشبس؟ بابا اصلا ما يقبل تشتري انت بندقية، الا راح اقول لبابا عليها. عسولة، دير بالك تقولي لبابا، اذا قلتي له اضربك بطلقة مال السجن. لا، الا اروح اقول له. ولك عسولة واقفي. بابا، رجلي، حسون قرباني بصوتنا. هاي شنو انا سويت؟ وش عسولة؟ حسوني؟ هاي سويت؟ ها بابا، عسولة كذابة، ما انضربت، هي راحت بصفها، هي تكذب. ولك شنو كذابة؟ مو هاي ضربتها قدامي بالصشمة؟ وانت بعدين شلون مشتري بندقية؟ انا مو قلت لك ما تشتري؟ انا مو قايل لك هاي البندقية خطرة وما تشتري من عندها؟ وبعدين انت شلون تدخل للغرفة وتاخذ 5000؟ مو عيب؟ يعني فوقها النوبة تمد ايدك؟ قوموا بابا قومي، جيبها البندقية جيبها. بابا، هاي راح اخذها من عندك واشمرها بالزبالة، انا ما راح اكتلك. قالت لي اختك ماخذ 5000 من المحفظة، وهاي عيب واعاقبك عليها، افتهمت لو لا؟ وهذا بعد ما تشتري من عندهن، امشي روح اعتذر من اختك، يلا امشي. العفو عسولة، وانا اعتذر، ما عبالي هاي اللعبة هيك تأذي، انا عبالي مجرد لعبة نفس اللعبات العادية. ونصيحة لكم شباب، شوفوا عسولة صار بيها من ورا الصجم، لا تشترون هيك مسدسات من الصجم، واذا تريدون تلعبون لعبات لعبوا لعبات تجمعكم وما تأذيكم. اذا عجبكم هذا الفيديو خلوا like واشتراك وتفعيل الجرس. bye bye. وهنا طبعا انتهى الفيلم، واهنيكم على هذا الفيلم الابداع، يعني الترتيب والتمثيل الحلو، وضيف الشرف علاوي بن محمد يعني هم مثل وياكم حلو، والبطل انت. بس انت هواي عدت فيديو، يا فيديو اللي عدته؟ ما لما نبوس عسولة. مالي بوس عسوله هواي عاده، طبعا انت بستها تقريبا 20 مره 30 مره. يا والوقعه مالتك هم حلوه، عدناها مرتين. بس انت بحياتك هم بايس عسوله؟ ايه، من كانت صغيرة. من كانت صغيره، يعني هسه هذا الفيديو هم خوش، يعني خلاها يبوسها تزعل وهاي ابوسها عود حتى تنضف. يلا هسه راح اخلي لكم بعض الكواليس الحلوه بهذا الفيديو. اذا عجبكم هذا المقطع لا تنسون ال like والاشتراك اذا ما مشترك. يوصل مليون. مليون؟ الفيديو يوصل. يوصل مليون ان شاء الله. بس اللايكات ايش قد تريد؟ لايكات 100,000 like. وانت فاطمه ايش قد؟ لايكات؟ ايه. 100,000 like. انت شنو شمس عليك لابسه نظاره هسه؟ 100,000 like. وانت عسولة كم like؟ 30,000 like. 30 والله قليل. وانت شوي ايش تريدين؟ 30,000. 100,000 like، وانا اريد 150,000 like، وكلهن ما راح يرهمون، بس ال 30 يمكن قريبه. يلا bye bye، هسه نكمل ال vlog مال العيد. غير تبقي لك ايش كم فلكس. ولك شنو كذابه؟ مو ضربتها بالصشمه؟ انت مو عيب عليك؟ شنو عيب عليك؟ يلا على كيف، 1 2 3 شوف. صدق كذب حسوني، صارف فلوسك كلهن، غير قلنا لك نريد نروح للملاعب، غير تبقي لك ايش كم فلكس.